السلام عليكم اخوان متتبعين قناة اوتو كريم. اليوم جينا وجبنا لكم جديد اخوان، الله يبارك تبارك الرحمن، شي حاجة نقول مليح كما عودناكم كما العادة في المستوى المطلوب. الا كنت معنا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر تقدر تكون ما بين الناس اللي تكتب لهم هذه السيارة. بالنسبة لهذا الفيديو موجه spécial الناس اللي كيتواصلوا معنا في هذه الاونة الاخيرة وكيسولونا شي سيارة من نوع بيجو 205. اليوم الحمد لله بجد الله تمكنا باش نوفروا لكم الاخوان هذه السيارة. بالنسبة للسيارة كتواجد معنا اليوم في هذا الفيديو هي بيجو 205 essence، جابها موديل 91، مونتاج بلاد، وكتجينا بورقه صغار 6 chevaux، الضريبة السنوية 350 درهم فقط. وبالنسبة للسيارة الاخوان راه جايبه موتور جونيور من احسن الموتور في الفئات l'anciennes ديال بيجو. تبارك الله السيارة incroyable كما كتشاهدوا معنا، فيها صباغه جديده، اربعة البنوات ديالها جداد، صباغه معاوده métallisée مخدومة شي حاجة نقية. بالنسبة للورقات ديالها راه كلشي ناضي، visite جماعة ساليتا العام الجاي شهر 9، الضريبة ديال 2024 خاصة. بالنسبة لل tableau de bord كما كتشاهدوا معنا كلشي فيه البوالي شاعلين، بول ديال الزيت ديال ال batterie ديال السخونيه ديال stop كلشي ناضي، l'aiguille ديال السرعة و l'aiguille ديال السخونيه وديال l'essence تا هما راه تعبروا، les commandes ديال l'essuie-glace والضو تا هما راه خدامين الله يبارك. tableau de bord الحالة ديالو كما كتشاهدوا معنا لا باس به، الشوفاج ديالها راه خدامه الاخوان، l'option ديال quatre signaux حتى هي كذلك راه خدامه، فيها le support ديال التليفون بالنسبة للناس اللي بيخدموا بالتليفون، وفيها option ديال clé l'allume-cigare، فيها poste radio حاجة مزيانه الاخوان، la qualité، فيه بلوتوث، فيه ال chariot، فيه ال AUX، carte mémoire، تبارك الله ناضي، والصويت فيه راه صافي كما كتسمعوا معنا. الويفان ديالها راه خدامين ناضي، ال rapport ديال الفيتاسات راه quatrième، الدراكات ديالها الصالون كامل مكمول تبارك الله كما كتشاهدوا معنا، الدراكات le rétroviseur حتى هي ديال الصالون، الضو ديالها تبارك الله راه ناضي، فيها LED فيها البوله مجهده شي شوية. الصالون ديالها تبارك الله ناضي كما كتشاهدوا معنا، الكوسانات ديالها راه ملاح باقي عامرين، هادو les sièges ديالها، les tapis ديالها، سميطات les gobelets، داكشي كلشي ناضي الاخوان. بالنسبة لل garniture كما كتشاهدوا معنا حالتها تبارك الله السيارة نقية، الصالون motorisation carrosserie ما شاء الله الله يبارك. وكنعتذروا الناس بزاف اللي تواصلوا معنا في الاونة الاخيرة كيسولونا على شي بيجو 205. بالنسبة لنا الاخوان راه باش نكونوا معكم صريح، انا بالنسبة لنا الاخوان حنا كنديروا به في المحل obligé علينا نشدوا النقا، الا ما كانش النقا الاخوان راه ما تنجيبوش. انا اخوان راه حسن لي كنشري كاع النقا ونشري بالثمن ونجيب لكم شي حاجة اللي الانسان نعطي عليه ما تحشمش معاه. نعرضوا السيارة الحمد لله كنعرضوا لكم السيارات في هذه القناة، كنجيب الله التيسير يومين 3 ايام تنقضوا الغرض، obligé الناس كتبغي النقا هذا ما كان. بالنسبة للبنوات ديالها راكبين لها 4 البنوات جداد، الساسي ديالها راه مسرح كما كتشاهدوا معنا، porte-caisseات راه مجبدين ما كاين لا ضرب لا والو. بالنسبة للسيارة كدايره تبارك الله من ال masque avant ديالها كلشي مجوستي بلاصتو، les jantes، ال capot، les optiques، pare-chocs، calandre، داكشي تبارك الله يا سلام. لون ديال هاد côté تا كما كتشاهدوا معنا كان فيها واحد ال retouche هنايا راه مصلوحه مريقله، l'essentiel الجروات ديالها مقيوسين ما والو، والنوميرات ديالها تبارك الله راه ناضيين. بالنسبة l'état ديال الصالون من هاد ال côté كما كتشاهدوا معنا، plafond ديالها، garniture، داكشي مليح الاخوان. وبالنسبة للناس الجدد في هذه القناة فالاخوان حنا كنمارسوا المهنة ديال التجارة البيع والشراء، وعندنا الاخوان البيع في المحل ماشي على برا هذا ما كان. كما كتشاهدوا معنا la partie ديال هاد ال côté ديال الصالون حتى هي تبارك الله كي باقا دايرة، الصالون بالطابيات ديالو المسائل ديالها راه كلشي غادي الاخوان. كنحاولوا نزربوا، كنعتذروا من الناس بزاف كيجاوهم فيديو طويل، كنعتذروا منكم، كنحاولوا نزربوا شي شوية ونوريكم ال maximum هذا ما كان. بالنسبة للناس اللي كيتعاملوا مع بعض لا بد الانسان تدير واحد الفيديو تقريبي بدا. بالنسبة للزجاج ديال هاد ال côté راه باقي فيها d'origine بحكم 91 عطاو ال zéro ديال 90، الزجاج ديما تيكون سابق اكثر بعام. بالنسبة لك الموديل داخل في اول العام تبارك الله السيارة كدايره masque arrière ديالها الاخوان كلشي مجوستي بلاصتو، البالا المالا الفيروجات ديالها. وبالنسبة لل matricule الاخوان راه تعمدنا ما نخبوش، بالنسبة للناس اللي بعاد هزوا ال matricule يسولوا راسهم في ال service des mines. بالنسبة للسيارة الاخوان الحمد لله سليمة فلا حز لا تعرض لا والو هذا ما كان. ال stop ديالها راه خدام ناضي كما كتشاهدوا معنا هاد الكوطيات ما كاين لا bourrage لا والو، داكشي تبارك الله باقي ناضي الاخوان. بالنسبة للسيارة الاخوان راه شد وركب، حول ال carte grise سميتك وركب مع راسك. وبالنسبة للناس هو هذا message موجه كاع جميع الناس اللي بعنا لهم السيارات ديال الاخوان. بالنسبة للناس اللي كتب لهم شي سيارة وداو عندنا يقضي بها الانسان الغرض ويخدم بها الوقت اللي بيبيع يتواصل معاه حنا شوية نقضيو معاه الغرض. obligé تبقى السيارة محافظة عليها شي شوية وصافي. فواحد الريتوش هنايا خفيف حاله عادية ماشي شي حاجة اللي grave. بالنسبة للمعدات لا تحتاج ديالها راه كلشي كاين تما، الكريك السالو الطفايه ديال العافية داكشي كلشي ناضي الاخوان هذا ما كان. تبارك الله كما كتشاهدوا معنا السيارة داكشي تبارك الله ناضي الاخوان. بالنسبة la partie ديال ال carrossage راه سالينا معكم، حاولت نشرحها اكثر maximum هذا ما كان. ندوزو la partie ديال ال motorisation باش نوريكم المسائل. نديرو en marche الاخوان ونوريكم la partie ال mécanique الحالة ديالها كما كيتعلق بها. بالنسبة للناس اللي كتبغي تشاهد المسائل كاملة تبارك الله الموتور فيها ناضي الاخوان، الصدوره en marche، البوله ديال ال batterie وديال الزيت راه تيطفاو. بالنسبة لديك البوله اللي بقات شاعله ديال ال frein à main فقط. بالنسبة للسيارة الاخوان راه جايبه موتور جونيور غني على التعريف من احسن الموتور في فئة l'ancienne ديال بيجو تبارك الله ناضي من ناحية ال renflage démarrage العقبة ما تخدمش كما كتسمع معنا ال renflage تبارك الله مرونفلي. بالنسبة للموتور دابا حاليا الاخوان راه سخون كما كتشاهدوا معنا، حاجة ديال ال fumage ولا consommation ديال الزيت ولا دخان بيض في الشاكمه راه ما كاينش. تبارك الله الموتور فيها باقي مليح الاخوان. داكشي الله يبارك. كما كتشاهدوا معنا داكشي تبارك الله راه باقي ناضي الاخوان. بالنسبة ل masque à boue ديالها داكشي تبارك الله راه ناضي، ال calandre ديالها كلشي ناضي. شحال هي الدروجه راه ما كايناش، السياسيات ديالها مسرحين الاخوان، داكشي الله يبارك باقي مليح. صباغ الدار ال côté ديالو الاخوان كامل راه ناضي. بالنسبة للنويمرات ديال الاخوان راه d'origine، montage ديال البلاد، اي واحد اي la visite بغا يمشي معايا ما كاينش المشكل الاخوان. plus de ça راه البيع في المحل، ما عندك الاخوان مناش تخاف، هذا ما كان. كما كتشاهدوا معنا السياسيات ديالها تبارك الله داكشي ناضي الاخوان. بالنسبة للاخوان السخونيه راه ما فيهاش، ما كديباسيش 80 degrés، كديكلونشي ventilateur. ال radiateur فيها راه باقي مزيانه، الماء ديالها كدير لها l'antigel ماشي الماء العادي. consommation راه مزيانه ما بين 5 5.5%. العموم la partie mécanique كلشي ناضيه، échappement، روتيلات، crémaillère، سوفليتات كلشي ناضي. فيها واحد الراس ديال ال carter ديال ال droite اللي ناقص فيها واحد شوي، هذا ما كان. العموم la partie mécanique راه ناضيه، المسائل ديالها كلشي. بالنسبة للسيارة الاخوان راه جات بواحد الثمن مناسب، نخليو لكم في اخر فيديو مع الاخ كريم اللي جا الاول والله يدخل عليه بالتيسير والربح ان شاء الله. بالنسبة للسيارة الاخوان راه كتواجد بمدينة اكادير بايت ملول، وللمزيد من المعلومات راه مرجو التواصل عبر الرقم الظاهر في العنوان. وكما سمعتوا معنا الاخوان، بيجو 205 معروضة للبيع، سيارة بلاد نقية اللهم بارك. واللي بغى الاخوان الله يسخر ليه كتواجد باكادير ايت ملول، وغير 6 ديال الخيل، essence، moteur junior. هاد السيد الاخوان راه كيتاجر في السيارات، كيبيع ويشري، كيترزق الله والمعقول والبيع في المحل. السيدة الاخوان راه عنده واحد الصفحه كيعرض فيها السيارات ديالو، غادي نخليها لكم الاخوان في اول تعليق اللي بغى يدخل ويشوف. الثمن ديال هاد السيارة الاخوان هو 2.5 مليون وفيها شوية المفاهمه.